هيدا الفيلم لكل ال burger addicts بالعالم. انا دونالد بطل، بتحدى حيلا حدا بياكل burgers اكثر مني. القصة بلشت لما فتحت أول burger joint بالشرق الأوسط، classic burger joint، بقى من 4 سنين، 8 فروع واثنين delivery center، 3 franchise بالكويت، وبعدنا عم نكبر. دبي، قبرص، وقريبا اربيل. هيدا النجاح ما كان صار بلاكم classic fans، مشان هيك أنا حابب أعطي فرصة لكل burger addict ليشاركنا بالنجاح بمستقبل F&B بال food truck. وهيدا هو classic food truck، مستقبل classic burger joint، مطعم كامل جاهز نقال بكل شوارع لبنان. classic burger joint مؤلف من اقوى chef، designers، F&B experts، waiters، cooks، اقوى مدراء بالبلد. العائلة مؤلفه من اكثر من 150 burger addict، وبعدوا حالهم افخر فريق بالبلد. وتتصير شريك معنا منك بحاجة تشوي برجر، ومنك عايزة تسوق الكاميون. وما لكم غير تزوروا website اوريكا وكبسة زر بتصيروا شركاء معنا. معقول كتير تشوفوني عم بشوي أنا شخصيا تحت البلكون عندكم.